حنا خطأنا اللي عطينا لهاد كاس افريقيا التنظيم بصبغه عالميه. حنا راه يلاه مؤخرا نظمنا كاس افريقيا في l'axe ديال الجديده، بالرشيد، terrain دراك، محمديه. كان المفروض انه نخليو كاس افريقيا في هاد les standards هادو ونختاروا واحد périmètre ديال 300 كيلومتر ونديروا فيه خمسة الملاعب ويلعبوا، وما غيكونش هذا الاحساس هذا، لان تنظن ان هاد les réactions كلهم يعني نابعين من الغيره. وانا قلت لك؟ الغيره، لانه المغرب منذ 2022 يعني بحال حلق شويه، بعد بزاف، وكاينه la frustration ديال الشعوب اللي تتشوف المغرب يعني غادي في واحد نسق تصاعدي. جات الانجازات الرياضيه، جات l'infrastructure، وجات هاد l'image الكبيرة اللي تنظن انه ما استوعبوش يعني ان الفوارق توصل لهذا. ومني بدات البطوله.